Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez très bien et bienvenue sur Français avec Lina. نواصل دائما في سلسلة المراجعة والتمارين لتحضير التلاميذ المقبلين على السنة الرابعة ابتدائي. إذن فلنبدأ على بركة الله. التمرين يقول Je classe les mots dans le tableau، يعني أصنف الكلمات في الجدول. لدينا هنا عدة كلمات في الجدول. ماذا لدينا؟ الحرف S عندما ينطق س. الخانة الثانية الحرف S عندما ينطق ز. دونك الكلمة الأولى هي valise. valise. هنا لاحظتم بأننا نطقنا الحرف S ز. دونك نكتبها في هذه الخانة valise. الآن كيف أعرف متى أنطقه ز ومتى أنطقه س؟ قلنا بأن الحرف S عندما يكون محصور بين دو فويل، بين حرفين متحركين، مثل هذه الحالة لدينا I من الجهة الأخرى E. دونك الحرف S هنا محصور بين دو فويل I و E. الحرف S ينطق ز وليس S. دكو؟ دونك هنا هذه الكلمة هي valise. حقيبة. الكلمة الثانية سال. سال الملح. دونك هنا نضعها في هذه الخانة. الكلمة الموالية غاز. غاز. الحرف S هنا كما تلاحظون محصور بين دو فويل، بين حرفين متحركين لو O et le E. donc le S هنا ينطق ز كما في هذه الحالة. غاز وردة. ثم sucre. sucre السكر. ضعه في هذه الخانة. le S ينطق س. ثم vase. vase le S هنا كذلك محصور بين deux voyelles le A et le E. vase المزهرية. ثم voisin. voisin الجار. هنا le S كما تلاحظون كذلك محصور بين deux voyelles le I et le I. d'accord. voisin. le voisin. ثم brosse. brosse. هنا الحرف S مضاعف محصور بين دو فويل لكنه مضاعف، يعني يوجد اثنين من الحرف S. دونك ننطقه س وليس ز مثل هذه الحالة. دونك عندما يكون الحرف S مضاعف بالرغم من أنه محصور بين دو فويل لكن ننطقه س. دونك نكتب بغوس. آخر كلمة sac. sac. هنا الحرف S ينطق س لأنه في بداية الكلمة، أي أنه غير محصور بين دو فويل. هذا فيما يخص التمرين الأول. التمرين الموالي je complète par le la et l'apostrophe. أكمل بهذه الأدوات، تسمى أدوات التعريف، تأتي قبل الاسم لتعرفه. الكلمة الأولى كلاس. هل نضع le la أو الأبوستروف؟ إذن كيف نقول؟ très bien نقول la classe. la classe. ثم voiture. نقول la voiture. très bien سيارة. la classe القسم. الآن gomme. la gomme الممحات. ثم stylo. stylo قلم. نقول le stylo.
cartable. Donc le cartable. Livre, le livre. ثم المجموعة الأخيرة enfant. enfant. هنا نقول très bien نستخدم l'apostrophe. لماذا؟ لأن هذه الكلمة تبدأ ب une voyelle. أصل الكلمة هي le enfant. بما أنه هنا التقى deux voyelles le E مع le E de enfant نحذف la première voyelle ونستبدله ب l'apostrophe. l'enfant. نفس الشيء في هذه الحالة école يبدأ ب une voyelle donc on va mettre l'apostrophe. élève l'élève. l'enfant الطفل l'école المدرسة l'élève التلميذ. الآن la classe la voiture la gomme هي كلمات في المؤنث. قلنا بأن لا يستخدم للمؤنث le للمذكر l'apostrophe المؤنث والمذكر. المهم أن الكلمة تبتدئ ب une voyelle بحرف متحرك. كيف نفرق بين le masculin و le féminin؟ هذا السؤال يعود بكثرة. في هذه الحالة أو في هذا المستوى الطور الابتدائي يفرق التلميذ بين هذين النوعين المؤنث والمذكر بالتدرب. في معظم الأحيان نستخدم كلمات بسيطة يعني تعود بكثرة أو نستعملها بكثرة، فإن التلميذ بهذه الطريقة يتذكرها أو يتدرب عليها. دائما نقول la classe, la voiture, la brosse, le stylo, le cartable. هذه الكلمات التلميذ يسمعها بكثرة. مع الوقت يفرق بينها إن كانت ماسكولة أو فيمينا، كيف يقول le أو لا. توجد قواعد فيما يخص هذا الأمر، لكن يعني شخصيا أراها معقدة لطفل في المستوى الابتدائي. كيف نفرق بين المؤنث والمذكر، لكنها قواعد في الحقيقة جد معقدة. لذلك الحل المثالي في هذه المرحلة هي القراءة. عندما نعود التلميذ على القراءة، قراءة الكلمات، قراءة الجمل البسيطة، هذا يساعده على التدرب والتفريق بين هذين الاثنين. لكن إذا أردتم أن أعمل لكم فيديو في هذا الخصوص فهذا الأمر يعود إليكم. أنا شخصيا أراها بأنها قواعد أولا عديدة كثيرة، ثانيا معقدة. لذلك أفضل أن أترك التلميذ يتعلم هذه الأشياء شيئا فشيئا. فلا هذا فيما يخص هذا التمرين المتعلق باللو ماسكولين et le féminin. نمر الآن للتمرين الموالي. réécrit en cursive. attention au nom propre، يعني أعد الكتابة بكتابة الكراس. دونك المطلوب هنا هو إعادة كتابة هذه الجملة بكتابة الكراس، لكن قال هنا attention au nom propre، يعني إن وجدت اسم علم فعليك أن تحذر. لماذا؟ لأن اسم العلم très bien يبدأ دائما ب une majuscule. دونك هنا أول كلمة كما تلاحظون فإن الجملة هنا مكتوبة بكتابة الكتاب، المطلوب هو كتابتها بكتابة الكراس. أول كلمة هي مينا. دونك هنا مينا هو اسم فتاة، هو اسم علم، دونك نكتبها en majuscule. أولا لأنها اسم علم، ثانيا لأنها تبدأ بها الجملة. دونك مينا. le M قلنا نصعد بثلاث خطوط. d'accord on monte 3 interlignes. مينا. se prépare. P نصعد بخط واحد، ننزل بخطين. prépare pour aller à ثلاث خطوط دائما. aller passer les
vacances à la campagne chez sa tante. Donc, chez sa tante. هنا الحرف T نصعد فقط بخطين. d'accord ليس مثل الحرف H أو الحرف L. le T et le D. donc الحرف T والحرف D نصعد فقط بخطين. Mina se prépare pour aller passer les vacances à la campagne chez sa tante. مينا تحضر نفسها لكي تذهب لتقضي العطلة في الريف مع عمتها. مينا se prépare pour aller passer les vacances à la campagne chez sa tante. نقطة في آخر الجملة. دونك على التلميذ أن يتعود أو أن يتدرب جيدا على كتابة الكراس، لأنها هي الكتابة التي يستخدمها في القسم والتي نكتب بها في القسم. التمرين الموالي الآن. Je classe les mots dans le tableau. أصنف الكلمات في الجدول. هنا لدينا كلمات. في الجدول ماذا لدينا؟ الحرف ج ينطق ج. الخانة الثانية الحرف ج ينطق ج. أول كلمة هي جيراف. جيراف زرافة. هنا سمعتم أنني قلت جي ولم أقل جي، دونك تكتب في هذه الخانة. الكلمة الموالية غازيل. غازيل. دونك الحرف جي هنا نطق ج، تكتب في هذه الخانة. الآن متى ننطق الحرف جي ج ومتى ننطقه ج؟ شرحت هذا الدرس سابقا. قلنا بأنه إذا كان الحرف ج متبوع ب إي أو أو أكسون يعني إي أو إيغريك فإنه ينطق ج وليس ج. داكو ينطق ج. أما إذا كان متبوع ب أ أو U أو حرف ساكن آخر une consonne فإنه ينطق ج. داكو أعيد بسرعة. إذا كان الحرف جي متبوع ب إي مثل في هذه الحالة جيراف، الحرف جي متبوع ب إي نطقناه ج. إذا كان متبوع ب أو أكسون أو إيغريك فإنه ينطق ج. أما إذا كان متبوع ب أ مثل غازيل أو مثل غوم أو U أو حرف ساكن آخر une autre consonne فإن الحرف ج ينطق ج. أتمنى أن تكونوا قد فهمتم. الآن نواصل التمرين. الكلمة الموالية هي جيون. جيون. دونك الحرف ج هنا متبوع ب إي ب أو أكسون، دونك هو في هذه الحالة ينطق très bien ينطق ج. دونك géant. grand. grand. ماذا يتبعه هنا الحرف جي؟ الحرف جي هنا يتبعه حرف ساكن آخر une autre consonne. R c'est une consonne. دونك الحرف جي ينطق ج يعني يدخل في هذه الحالة. le G متبوع ب une consonne ينطق ج. d'accord. donc grand. الحالة الأخيرة الآن جيتار. جيتار. الحرف جي هنا متبوع ب أو، دونك يدخلوا ضمن هذه الحالات أو، دونك ينطق ج. جيتار. إذن جيراف زرافة غازيل
غزالة، géant عملاق، grand كبير، guitare جيتارة. أتمنى أن تكونوا قد فهمتم. نمر الآن إلى تمرين آخر. Je classe les mots dans le tableau. دائما نصنف الكلمات في الجدول. لدينا هنا الحرف سي ينطق ك والحرف سي ينطق س. هنا لدينا عدة كلمات. الآن الكلمة الأولى هي كادو. ك قلنا ك لم نقل س. لماذا؟ لأن الحرف سي متبوع ب أ. أشرح أيضا هنا بسرعة. الحرف سي عندما يكون متبوع ب أ أو U أو حرف ساكن آخر يعني une autre consonne فإنه ينطق ك. d'accord ينطق ك. أما إذا كان متبوع ب E I A Y فإنه ينطق س. d'accord ينطق س. دونك الكلمة الأولى هي كادو. الحرف سي متبوع ب أ دونك ينطق ك. très bien donc كادو. ثم cerise. cerise الحرف سي متبوع ب أ س ينطق س. مثل هذه الحالة قلنا سي عندما يتبع ب أ ينطق س. ثم سيني. سيني الحرف سي يتبع ب إيغريك دونك ينطق س. كوك. كوك الحرف سي متبوع ب أو دونك هذه الحالة الحرف سي ينطق ك. كوك. سيغال. سيغال الحرف سي يتبع ب إي دونك ينطق س. كوب. كوب الحرف سي متبوع ب U دونك ينطق très bien ينطق ك. كوب. آخر كلمة كلاس. كلاس الحرف سي هنا متبوع ب L الذي هو une consonne دونك ينطق ك. كلاس. أتمنى أن تكونوا قد فهمتم. كادو هدية، سوريز كرز، سيني بجعة، كوك ديك، سيجال صرصور، كوب مكعب، كلاس قسم. دوك على التلميذ فقط أن يتذكر هذه الحروف. إذا كان الحرف متبوع بهذه الحروف فإنه ينطق ك، وإذا كان متبوع بهذه الحروف فإنه ينطق س، لأن هذا السؤال كذلك يعود بكثرة ويسأل بكثرة. دونك أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو، وأن الفيديو قد نال إعجابكم. انتظروني في فيديو آخر وتمارين أخرى بحول الله. إذا أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.